اي بعت لك حمى، تعا. ماشي الحال، رح اعطيك الطربوش كله، تفضل. لك الله يعوض عليك كل طربوش بمليون طربوش يا رب. يلا درويش، احكي لي من طقطق السلام عليكم، شو قصة الفارة؟ أنو فارة؟ شو أنو فارة؟ لسه الطربوش ما دفي فوق راسك. طيب أنا رح أحكي لك، حبيتي تصدقي صدقي، ما حبيتي تصدقي مشكلتك. ماشي الحال، احكي. هذا يا ستي فت لعند المدير. حلو. وأنا بدي ضيفه القهوة. حلو. فتحت باب التواليت قامت طلعت لي هالطوبة هي، خدي لك بيها. أتو يبعت لك حمى، جدي لعب على التيس. مين الجدي ومين التيس؟ شو صار فيها؟ تأخرت. لك شو بكي حايصة؟ مين عم تنتظري؟ مرحبا. أهلا وسهلا. نعم. شو ما عرفتيني؟ لا والله ما عرفتك. وانت كمان ما عرفتيني؟ لا ما عرفتك. تأكدي منيح. ايه ما عرفتك. ولا من الصوت؟ ولا من الصوت. أنا سوسن. مين سوسن؟ سوسن بنتك. سوسن بنتي؟ لك شو عاملة بحالك؟ ما أنت قلتي لي بشع حالي. ايه قلت لك بشع حالك، بس ما هيك. ايه هذا اللي طلع معي. ايه إذا كان بده يوصفك هلا رح يبطل يوصفك. ايه هذا والسكرتيرة هاد. يعني هلا شو أعمل؟ لا تعملي شيء، خليكي مثل ما أنت، المهم أبشع من أمل. مشي. ادعوا لنا. موفقين. لك شو ها؟ كنا بالأم، صرنا بالأم وبنتها. يا سلام يا هيك شوي يا بنت. المدير موجود؟ مينو هي؟ مو شغلك، عم بسألك المدير موجود؟ شو بدك منه؟ شغلة خاصة. أنسة أمل، شو الضوجة اللي عندك؟ هي مدام راضية وبنتها بجوزها.